ازيكم يا اخوات، عاملين ايه؟ يا رب تكون دايما بخير. فيديو النهارده هقول لك على الاحداث اللي هتنزل معانا يوم الاثنين القادم ان شاء الله، والاحداث جامده جدا جدا جدا، وفي لاعيبه اسطوريه نازله معانا. ولاول مره في اي فوتبول من بدايه اي فوتبول حرفيا نشاهد نسخه قويه لجاريث بيل، نسخه ايبك بوستر نازله معانا يوم الاثنين القادم لجاريث بيل. انا طبعا ناشر التسريبات دي من امبارح على قناه التليجرام. فيعني يا اخواتي هتكون نسخة اسطورية لجاريث بيل ونسخة جامدة جدا جدا جدا. فيعني يا اخواتي الصراحة لو نزلت انا من ضمن الناس اللي هفتح عليها الصراحة، وهعمل لكم فيديو لان النسخة الصراحة جامدة جدا جدا جدا. وهعمل لكم طبعا فيديو الثغرة المنتظر. تمام يا اخواتي؟ فمن غير ما اطول عليكم من غير كتير، ما تنساش تصلي على النبي محمد عليه افضل الصلاة والسلام، وتذكر الله في كومنت وتشير الفيديو بين كل اصحابك واخواتك. وبس كده. تعالى اقول لك على الباكج هينزل معانا، واقول لك على مين اللاعبين الموجودين فيه، وهقول لك على كل حاجه هتنزل معانا. اوكي يا اخواتي، اولا ومبدئيا كده هيكون متواجد في الباكج معانا الثلاث لاعبين الايبك دول. هيكون متواجد معانا جاريث بيل، واللي هو اللاعب الثاني ده بتاع مانشستر يونايتد ولاعب ارسنال. تمام يا اخواتي؟ فهيكون باكج يعني كويس الى حد ما، يعني يعتبر هو هيكون اقوى لاعب فيه هو جاريث بيل. بس الباكج برضه بقيه اللاعبين برضه كويسه، وهتكون يعني لاعيبه جامده اللي هي مش اللي هي وحشه قوي. تمام يا اخواتي؟ فالصراحه يعني هيكون باكج جامد. ليه بقى هيكون باكج جامد؟ عشان متواجد فيه جاريث بيل، وجاريث بيل ما نزلوش نسخ جامده قبل كده. فيعني الصراحه يا اخواتي الباكج هيكون باكج اسطوري وباكج خرافي جدا جدا جدا. ومن غير لا كتير تعالى نستعرض الضغط بتاعه جاريث بيل، وكذا ضغط يعني ليه متوقع انه ينزل بيها، لانه النسخه بتاعته هتكون جامده جدا جدا الصراحه. فتعالى نستعرض الضغط بتاعته بقى. واول بوست معانا بيقول بول كنترول 83، الدريبل 90، الدات بوزيشن 85، اللو باس 83، اللوفتد باس 92، الفينش 82، البليس 83، الكيرل برضو الار2 عنده هيكون جامد جدا جدا، هيكون 90، والسبيد 101، والاكسلريشن 94، والكينج باور 95، والفيزيكال كونتاكت 83، والبالانس 84، والاستامنا 90. يعني ضغطوا يا اخواتي قسما بالله ضغط خرافيه، ضغط جامده جدا جدا ومتكامله في كل حاجه. يعني انت شايف الضغط كله، بص يعني الكيرل 90 في سبيد في اكسلريشن في حاجات جامده جدا جدا. وتعالى نشوف تاني بوست معانا بيقول ايه. اوكي يا اخواتي، وادي تاني بوست معانا. هو عشان ما بقاش كداب عليكم، هو الدات يعتبر مش مختلفه قوي. هقول لكم على الحاجات المختلفه بس يعني يعتبر، وهقول لكم ايه اللي الدات اللي بيزودها. بيزود اللوفتد باس، وبيزود الكيرل اللي هو الايبك، يعني بيزود اللوفتد باس والكيرل، وبيزود السبيد. تمام يا اخواتي؟ والحاجه المختلفه برضو انه الاكسلريشن هنا 95، والكينج باور 95، والاستامينا 90، يعني بيزود الاستامينا برضو. يعني البوستر بتاعه بيزود حاجات كتير وحاجات جامده جدا جدا، وحاجات يعني ليها لازمه. فيعني يا اخواتي الصراحه النسخه دي من جاريث بيل هتكون نسخه اسطوريه ونسخه جامده جدا جدا جدا، وانصحك تفتح على الباكج. انا عارف ايوه كونامي منزله الباكج عشان تشفط الكوينز مننا قبل بيس 2025. بس يعني يا اخواتي الصراحه لو انت مقتدر يعني وتقدر تشحن، انصحك تشحن. غير كده حوش عشان بيس 2025 هتنزل، وهتنزل معانا باكجات جامده جدا جدا جدا. فيعني يا اخواتي انصحك تحوش. وبس كده اكون قلت لك على الباكج اللي هينزل معانا يوم الاثنين القادم ان شاء الله. فما تنساش لو عجبك الفيديو تدعمنا بلايك واشتراك، وتصلي على النبي محمد عليه افضل الصلاه والسلام، وتشير الفيديو بين كل اصحابك واخواتك. وبس كده اشوفك الفيديو الجاي على خير يا صاحبي. سلام.